أرستا زينا كاب تحزاش شدوشا كسابت شاعة تالتشن عصر شمون تنعم تمرات نلعلي 1 مليون هزانات وفر خطابة بوليو كوهابيو أب ممحدار وردا مايك نتال كركب تثبيت كاب استقبرلو مهرتي أستات 6000 كونتال كم زنكية تقليزو أب السودان لعلى حد شنكل تميتين دك أنستيوس وطوع عمز كم استفدت أملن تحبيرو روسيا بزغصلو حموشت عمتاتن أوالات هاجرات نيتو ختتقع كم تخيل وتدراوي قال كيدان نيتو هاتنقو سلام تعنا هبلنا خبرات تملكتي تلفزيون تግራይ ነው ሰዓት ሓደ ዝሓርናዮም ዜናታት ሒዘ ቀሪበ ኣለኹ ዜናታት ሰዓት ብምቕራባን ስፋዝጋ ዓስበይ ብመዳይ ምልክት ቋንቋ ሃለም ፀሓይ ሓጎስ ምሳኹም ጻኒት ክህልዎና ክሳብ መወዳእታ ንምክትታልኩም ዓዲመ ፈለማ ሓፀርቲ ሓበሬታታት ኢና ከነቐድም ሳራ ብርሃለይ ከተቕርበልና ናው ከስክረኩም يمسكن تصفازقيت عن هاولنا خبركم تملكتنا حصرتي صبصاباتنهم امرارحا ابيات عيو غزاو محدار تግራይ አፈጻጽማ መደባት غزاو محدار تግራይ ይዝቱ ከምዘሎ ተገሊጹ ታህሳስ 2018 ዓመተ ምህረት ኣብ ከተማ መቀለ ሓወልቲ ሰማዕታት ጀመረ ገምጋም መደባት غزاو محدار تግራይ አድሂቦ እናዘተ ከምዘሎን ቀጸልታ አንፈታት ክንጸር ተጽዊት ከም ዝግበርን ተመላኺቱ እታ አፈጻጽማ መደባት غزاو محدار تግራይ ብታደሰ ወረደ ይምራሕ ከምዘሎ ድማ ንምፍላጥ ተኻይሉ مكلخال صعد دق انستيو وانين كل حبرتسب كخون كم زغبا تملخيتم ابتي مدرخ استرخبو حلف بيت صحفت محدار وردا العلاي قرارو ايتا قبر هيوت برهن مكلخال صعد دق انستيو وانين كل حبرتسب كخون كم زغبا يمغليصم ات حباري سرعه صوتا وردا العلاي قرارو ويترو اصد بيتروس مكلخال صوتاو صعد دق انستيو وحسنت محبرسب مرغغاص يلن اب تግራይ استفصم الجنوسايد كبيد ገበን صوتاو تفصم يزبلا ويترو اصد بيتروس دق انستيو تግራይ فتحي كرخبا تدغاغامي دمጽ نا كنسمعي قبايلن ابل دق انستيو حزون صتاو متقاتي ماقتلتن مጮይትን ይፈጸም ክስለ ዘሎ ደቅ አንስትዮ ተወዲበን ከቃለሶ ከም ዝግባ ዝገለጽ አድማ ተሳተፍት መድረኽን ኣብቲ መድረኽ መከልኻል ጾታው ጥቃት በመትሕባር ወርልድ ቪዥን ኢትዮጵያን ጨንፈር ወረዳ ለዓላይ ቆራሮን ቤት ጽሕፈት ጉዳይ ደቅ አንስትዮ ታወረዳን ከም ዝተሰናደ ካብ ሓበሬታን ረከበን ወረዳ ለዓላይ ቆራሮ ዝተረኸበ መረዳታ እዩ አመላኽቱ ودب طعن عالم لعل فرق مليون حزب عالم مسارات አገልግሎት ሕክምና አይረኸበን ክብልዩ ገሊጹ ዘሎም አተተካል ዝገለጸ ዓለም ለኸ ማዓልቲ ተበጻሕነት ሕክምና መልኪቱ ኣብ ዘርግሑ ሓበሬታዩ ከም ሓበሬታ ውድብ ጥዕና ዓለም ካብ 4 ሰባት ሓደ ብሰንኪ ቆጠባዊ ጸገም መሰረታዊ አገልግሎት ሕክምና ከም ዘይረክብ ዝግለጽ በቀሊሉ ክሕከሙ ዝኽእሉ ጸገማት ጥዕና ብሰንኪ ሕጽረት ገንዘብ ኣብ ዋኖም ብዘይ ምሕካሞም ስድራቤታት ንዘላቂ ጸገም ቁጠባ ከም ዝቃልዑ ዝገለጽ ውድብ ጥዕና ዓለም መንግስታት ኣብ ተበጻሕነት አገልግሎት መሰረታዊ ጥዕና መዋዕለ ንዋይ ከዋፈሩ ይግባእ ክብል እውን ኣተሓሳሲቡ ታህሳስ 2025 ኣብ ዝኽበር ዓለም ለኸ መዓልቲ ሽፋን አገልግሎት ጥዕና ንመንግስታት ዓለም መልኪቱ ዘሕለፈ ውድብ ጥዕና ዓለም መራሕቲ ሃገራት ልዕሊ ዓቐን ዝኾነ ዋጋ ሕክምና ከወግዳ ውሕስናት ሕት ኣታዊ ዘሎም ስድራቤታት ክሕሉ ንኹሉ ተበጻሓይ ኣብ ዝገብር አገልግሎት ጥዕና መዋዕለ ንዋይ ከዋፍሩ ድማ ፀውዒ ዘሎ መሳርሕትና ተስፋ ዝጋስበይ ከም ዘዋደዱ
أوردات حتى يقرروا ربع جزء زكايد كتابة مكلخلي بولي المسي ولدي حلفنا توصيدهم دوق كاتو كم زقباء تجلس لهم استقلت ببرك وردان سوميات أنانت أبين وردان أبسطوها بسلطانايم أبسلط أنا سساتفو سوميات أنا أتي كاب تحساش ودشة كسبت شعة تغلتش نعصر شمونتن عم تمرز وهاب كتابة بعلميات أنا بتقدس النت كسرح كم زلون ولد دمار لاي متحوار بمقبر هز أنا تخطو حلفناتهم كفز متلابيهم أتحوار مقوز أرن مكلخ الحمامات وردات حتى يقرروا أيتوشو يمارة توفر خطابة عود كخون قبل عليك ساب تحت زلو مرارحة بتعيتهم كفت متقويعهم قبل قديات كوميونيكيشن وردات حتى يقرروا ملقيتون أب كتما مايجو كابزلو وحسرواتات ماي بمقلاي لعل 365 هكتار مريت بمسنو يلمع كامزلو بيزعفة زفر قطواتي كتما يوحلاو غيرزولوم بيزعفة زفر قطوة أتحوار زخونو حرشا دكتور تقايتاكا خمزبولو أبتا كتما بعسرت حموشو محبرات لعل 345 وقنات أب كتما حرشا توديوم بمسنو يلمعو كامزلو ونيم قليز أمزلوم بمحبر توديوم أولمعات مسنو استوافرو من الاستقادلتن قالوت كفال حبرات سابن بقدوم استفلاليو حملت جدنا بمفراي عملنا عبرهم ممحياش قط أويرو كمزلو قليصهم زموجنا زحش لوت أنا مزجاب أبك قرب كيميكال صارت أحيان مدابرين زلوت أجمنا مفتاح ممحدار تكتمات خراتي وكسر حليهم أو تعريبهم هلا بيت حفظ زفر قط أوات كتماي تتأجي كلاليت أجاتات ماي تكتمان أو ربح بمعال حبر السبت تتأجمك خون زي تفتح لوت أجمات بقطع المفتاح كنسر حين كبلو دمايم قليصهم مسارحتنا أصنعك محمد يزابزبو أوردان دابات أحماق أب 38 هكتار مريت 400 زمناو قفوع سلنهبي أتاتاتينا كب خلود ما تقليز لهم ساقاتات كواب بمدقام كابتبت باينتن سرح سنتن من نقاف كم زكال أب سرحة لمعات معار نبستوافرو حارستوت متقا دابات أحما يمقليز أمزلهم هكايد سرح انفستمنت لمعات نبي متقا يتولدو برهانة زحاشة تكنولوجي بمدقام أب 38 هكتار مريت 400 زمناو قفوع سلنهبي بمتقتو أب سرح كم زركبو مساوت أزركب بلاك بيس تبع بروجكت لمعات نهبيت حوابيرهم يلمعوا كم زلوا قليصهم أبصرح إنفستمنت توافروا نبرت أبيان داجوات ولدت دياسبورات خابين لمعات نهبي متشو مخانون حبرت سبت خابي صبو سرح كم استفت أرلون بمقلات سبهافتي أبقابيهم إنفست بمقوار عدوم كلوت أدمات لابيهم كيلا لمعات نهبي محدان ربات أحماي تفسها أسفاو كابتي بعمستت حزل تلميل على حدش عن كل تميتن كونتال شو من تميتن 5 كونتال معار كم استرخبن نبي بمولادن بمزوارن قدر زمن أوقفه بموسخن استفلالي بروجكتات إنفسترات بزقبرو منقصقاس كم وردا زحاشة بوتنشال لمعات نبي كم زولت حابير قبل قدرات كوميونيكيشن زوا ما خلي عمل خيتو أب السودان لعل حدش عن كل تاميتن دق أنسيوز أو عمتن جسات نتفت إمام قبل زي استراتيجي إنشيتيفيو جالس زلهم أب السودان كاب كل تشرين إسران سلسلة كاب كل تشرين إسران حموش ونقاط أوروباوين أب 10 كللات أب استجاب رأس الندى حدش عن كل تاميتس عن 4 دق أنسيوز أو عمتن جسات بتحون قبل أم برا أفريقيا مثل دق أنسيوز تابع زي استراتيجي إنشيتيف تبعلتك على إعلام غيرهم هتي ريبورت سمعنا شوعات ميتاوي عمت بتورواري حيل سراويت سودان RSF كم استفاد أمتها ملاخيتهم تزقطوا عمت جساتن كونة تبهيلو كم استفاد أمن أب دارفور أب عربا وزي كون علي تاسمتة دك أنستيو أب مساليت برتي فار كم أون زاجوا زركبوا ومبغتا إلى ما 5 كونة تجليزهم أما محدار الجيرا دما مسخخر كم زجلت فوق قلعن دك أنستيون كاب 14 كسب 3 زائد 100 بحبر قروات تفلين تقعد كم زبط حن اتمسنعتيو الله وكيرو الاتاوي حزرتي تصاصات زي مسنيرم سلم كتالكم امسكينا ناب تسفاز جيك مرسوكم
حصرتي حبريتات زقربت لنا مسارتنا سارة برها اللي مسجينة حزر ما بزرزرنا ونريم كتسجر كاب تحساس شدوشاك ساب تحساس تشعات 13 شمون سنة متمرت أب 8 حدا وردات تجراين تحتي حموش عامة زعل ميوم العلي حدا ميلين هزانات وفر خطابة بوليو كم زواب بيروت عنا تجراي فليتو توفري بتستحاذلو تلمين مفتصام ولدي ببركو زركب مرارحان مرحت هيمانوتن زد لمت حبار كجبرون صاوعي طاري والله شويت ملو عالم توصحي زلا كاب تحساس شدشتك ساب تشعنتا كلتشان 18 عامة مرت أب 8 حدا وردات تجراي تحت حموش عام زعرميوم لعلى حدا مليون هزانات جزا وفر كتابة بوليو كم زكايد حلفي بيروت عنا تجراي دكتور أماني الهايلة يقلزم أب كلن كان بس حلن نقلن 8 حدا وردات تجراي ملو عدميوم تحت حموش عامت نزخونو لعلي حدا مليون زخونو هزانتي كتابة حمام المسي ويدما بوليو بملكع وفري كاب علت شدشته تحساس مالته ونصوني جميرو كساب تشعت تحساس نربعة تخطاتلتي معانتات نمهاب مدلاتنا ودينا لنا ببرك هاجر كابل تشحن 17 عامة مرت أتحزو 4 هتاونتي بحمام المسي بمتقعمن أب تجراي كابزوحزو فساسيتات بستوسد نامنا المسي بمركابن إذا كتابت كوهاب كم استدليون يردوم كاب عامي تحساس جميرو سعلومي تحساس دلنا يو ورحي 4 هتاونتي أب مولو هاجر مولو إثيوبيا بحمام المسي تحيزومس أجرام لميسي زي بلابوراتوري زترغاغصاي اب تግራይ قدمي 2 ዓመት اب ጨርጨር رايا ጨርጨር ሓደ ህፃን አጋጢሙና ነይሩ ድሕሪው ዘሎ ዓመት ድማ ሓደ ህፃን ኣብ ጉሎ መኸዳ አጋጢሙና ነይሩ ኣብ ዝውሕዙ ናይ ረሳሕ ፈሳስታት ሳምፕል ወይ ድማ ናሙና ወሲድና environmental surveillance ዝብልዎ ተረኺቡ ካብ ገዛን ገዛ ዝግበር ወፍር ክታበት ፖሊዮ በተወሳኺ ምንም ዓይነት ክታበት ዘይወሰዱን ካልኦት ክታበታትን ዳህሳስን ከም ዝግበር ዶክተር አማኑኤል ይሕብሩ ናይ ከንፈር ምስንጣ ከምኡውን ብሓባር ወይ ድማ ንበይኑ ናይ ታሕናግ እውን ኣብ ውሽጢ ምስንጣቕ ዘለዎም ህፃውንቲ ብሳልሳይ ብርኪ እግሮም ዘይሩ ወይ ድማ ተጠዩ ዝተፈጠሩ ህፃውንቲ እውን ለሊና كمزجو خجبريو دحرنا بهوسبيتالات كيدوم مسترجعجزة ناب مقالة بممسع حكمنا نخرجوا نجورليو بسنك خبيد زخنا حرسي كفتر زخيل ناي مهتسن في ستولا عب كراتي تشنتن مهتسن مأخل زفتر أجام زلون لليخا بمركب حزون نعم مقالة مسين قلقالوت نخرخوا زغبرلو مالتي از وفري بتستحزلو تلمين مفصام ولدي ببرك زركبو امرارحان مرحت هايمانوتن زدل متحبار كغبرو صويعم نخلهم ولدي بفلاي عدنا تحت 5 عامات عدمن زلهم حصانات اب غزوم زلهم بمولهم نزي وفرزي كتحبابرو بعبوتነት كفصمو بخبرنا حتت مرحتي هايمانوت طعمي عوت زغنا حاجزيهم زغبرلنا حزبون كم تلمود بب خبابيو حبرتسبنا زقبلو سراحيو الساتومون زكال نابز رأي وكفتت بمتاو حاجز كجبرلنا بخبرين حتت ازي وفر كتابت ببرك هاجر كاب تحساس سلستخ لتشان 18 عامة مرت جميرو يوهاب كم زلون اب تجراي بسنك حصرت ندادي ناب تحساس شدشك نواح كم ستوسنن حلفي بيروت عنا تجراي دكتور أماني الهايلة قاليتهم أبز عامت كركب كابستة لما لعلي حرمي 58 شح كونتال مهرتي أستاذ سوسا شح كونتال كم دنكي من محدار وردا مايك نتالف ليتو حارستوت توردا بقدوم كرامات زنجي عمتاول مخبار توتات حرشان أب مفرينتهم ألو تويت سلواه كم زحرر لهم يمزارو نقص مارز لاخو تسبسابيو قبر مسكال كيروس شرع حرستوت هلك عفسها جور ميكائيلن جور مدن تخلن نبرت وردا مايك نتال طابعات سلامن اندا فلاسيتن كوينوم ابزبن مرتي 2010 شوعتن زحش مرت رخيبهم كم زنورو بمزخر اب زبن مرت 2010 جنا زناب كرمتي بمدنغاين زمناو دخعي بمخبارن كرخبو زغبهم اتوت كم زنكي يزاربو عام الزرع هو حجي طاف كاب صمد زي توعليا 3 كونتار رخيبه داغشارما ناكواب شدش كونتال نفرعان قالن رخيبني رعامي يقولوا سل نورو صبو مهرتي نيرني عامي حزي كن داغشا كاي تزبطتن طاف كن 3 كونتال
سلسة فرعان رخيب زله قلوال بمسأنا بمخباره مرت زرقون بأقوى سلزي رخبنا بزح نتاج شو أوتوتس نيشان زقنا سأي كابنا عمي ما يبون دحر اللي زو عنا مداري مطعم أور كوين كنت هان فرق عن ضوء كذا حبس خيل تريوسيه ونياتهم خبرتنا مداري هاي تعين قبل تعلق لنا وبخيل يتأها خلق كت مداري نوحر كله بس نوحر كله خاط مرت قنص بيقولوا هذي قنصنا كل تسلست كنت هالك بس قنص سلب بوزي يزولا أنا بتمرق زرقون بقت هذي مصو مرق زرقون ناتلام ناتخلت تسلست عمل تزرق هذا يلوم دون تمارير طبعا تنا قنص يا خد لمزة أنت متعزل صبغ ترى خبلا شعة أبتخلي تعود كنس أبصار سي تعود نامو عبلت تخيل ماتي مش تكون تالك رك خافتني عمس حدا تكون تال هم يتقنس كم مش تكون تالك رك يزول تسفل لنا زناب تزنيو تسلست أربعة تجزي حراري سكايو أتاو يخلف زعدي مرق زرقون في لما تم حدا نيو مرحت وجلز بهالون النور قام يمزقور ومبر أنا بزح تخرت يقولنا وردة مايك نتال أبا زمن مهرتي كلتشن عصر شوعتن لعلي شوعتشحن شمونتا 200 هكتار مريت باستفرال الزراعة تشفينو لعلي 210 تنشح كونتال تاكيو منبارون أبا زمن مهرتي كلتشن عصر شمونتا نون بتمساسالي باستفرال الزراعة كوانتا تشفنا بمخنيات مدنو قاي زناب كرامات أبا عند زراعة مزبع بمقطعمون وسخواقا زمناو دوخعن حسرت قرب مرزر انتوسيخوه أبا حلوف عامت كابز نبرا مهرتي بأستات سساشح كونتال كم زنكي مكتل الحلافي بيت صحفات زفر قطعة توردا أيتا تسفاي برهانة يقلصو ناي دولار مخبارنا تبهلت ناي مداريا مخبار مسرقة عب مداريا زلو خناتات كافتنا عام نروح 17 عب ناي لهم عامت ناي كناس مهناتير اللي مالتي حرستاي كل 3 خنتال 4 خنتال نوري ناو حدا فرقان ناو كل خنتال ناقنس مهناتو مسناي واقع خبرت زفوت رأي مالتي سلازي تخالايت ناي مرق زرقي قرب بخمنقستون بوزح نافت حرستاي زقرب يلن مالتي حدا جبرت السناي ناب شت ناب خلته 3-4 خنتالات بتوصل يمصي مالتي قندما نتحرستاي بتخكلت نقطه كدنفع زخله مرق زرقي ابناي منغستون قرب سزيله تحرستاي بتنبار زنبرناي مرق زرقي خناتات غير يزنقا هزله مالتي سلازي نبار مرق زرق خا نتوتنا ندي حريت من نقدم سزي يملسو دحر 3 عامات 4 عامات ندحر مرق زرق تقم كينو وتزق مسموهان إيه مالتي وانا هرأ زقبو حدا بناي حدا قالها تزقنا سنهي مالتي خالاي بناي برد بنفاس بخالي زقنا سنهي مالتي خالاي تزي وانا هرأ زقبو كي تزرع خرما ونهي مالتي سالساي أبي زمراخ زرعت خزرع زقبو زنورة نابس ديا تساقر نهي مالتي تقللاتي كاو زي لو زي معمت بحدا قالها مهنات بيزن سان سلسة علي سان سلسة شحن حمش ميت سان شدشن كاب الشح كبابيت ناي حدا قالها زقط أمه وتتقنس كونتال قنس كيلي مالتي تازركا فريات بدقسات كيتباخن دما كم وردا ببركو زركو قبر حالتات مكلخال بخنات تواليدهم يسرحو كم زلو ايتا تسفاي برهانة حبيرهم ناونا وصا حبريتا تنسجر روسيا بزوصل 5 عامتات አባላት ሀገራት ኔቶ ተጠቅዕ ከም ትኽል ኣብ ጀርመን ሓላፍ ወታደራዊ ቃል ኪዳን ኔቶ ማርክ ሩት አጠንቂኦም ወይ አንተ ብዙ ነው ያዋዲድዎ ኃይለ ሚካኤል ገሰሰ ከአርቦዩ We must be prepared for the scale of war our grandparents and great-grandparents. حلافي وتهدراوي قال كيدان نيتو مارك روت اب جرمن اب زحلفو ملختين روسيا انصار حبرت سبنا اتقبرو غوسغاس تحيللام كمتي اياتاتنا زغبرو كينات كندالو لنا كبلو ملخت محلفهم تتكالات سللا معراوان بزعوا روسيا تمساسال ملختات زحلفن تكون روسيا نزي نزيغاتولم روت اب زهو متنققتا بريزيدنت امريكا دونالد ترامب نتي اب ورح لكاتيت اسرائيل كلتن استجمره ورار روسيا اب لي اوروبا كبكا اب صورلو زلو وانيو زبلت ابصاب رويترز مجمرتا نايز ورحي بريزيدنت روسيا فلاديمير بوتين هاجروم مس اوروبا وق نمكاد مدب كم زيبلان انتخونا جن اوروبا كتجمر انتدليام دلوتم مخانا مقلاصهم ازخاخيرم روسيا اب اسرائيل كلتن تمساسال مرغص كوانت نبرام كلتم يتشح وتادرات روسيا بدوبا اسغيرا ناب يوكرين كتسدد قال مئتاون اتصبصاب يتكس بوتين هاجرات اوروبا امريكا اب يوكرين سلام نممصا اتغورو زلا صعري ينقفو الله زبلون تخونم نزي زغلص دما محازت هاجرات اوروبا نتي نروسيا زدغفون زنبرو ناي مجمرتا رقق سمعنت سلام كقيرو دحري مفتانوم
መግለጺ ፑቲን ቀንዕና ዝመልኦ ከም ዘይነበረ ዝገለጹ ዋና ጸሓፊ ኔቶ በርሊን ንዩክሬን ምድጋፍ ምውሓስ ድሕነት ኣውሮፓ ምዃኑ እውን ኣፍሊጦም ሩስያ እንተትዕወትን ዩክሬን ኣብ ትሕቲ መግዛእቲ ሩስያ መሃለወት ካብቲ ነዊሕ ዶባ ተበጊሳ ድማ ሩስያ ኣብ ልዕሊ ኔቶ መጥቃዕቲ ናይ ምፍጻም ዕድላ ኣዝዩ መወሰኸ ነይሩ ኢሎም እቶም ሓላፊ ቁጠባ ሩስያ ንልዕሊ 3 ዓመታት ኣብ ኩናት ጸኒሖም ፋብሪካታት ነቲ እናዓበየ ዝኸይድ ዘሎ ጠለብ ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ መዳፋዓትን ንምምላእ ይሰርሕ ኣለዋ ዝበሉ እቶም ሓላፊ ብመሰረት ኣብ ቀረባ እዋን ብኢንስቲትዩት ኪል ንቁጠባ ዓለም ዘውፅኦ ጸብጻብ ሩስያ ኣብ ወርሒ 150 ታንክታት 550 ናይ ኣጋር ሰራዊት ውግም 120 ሳንሴት ሰብ ኣልቦ ነፈርቲ ልዕሊ 50 ስርዓታት መዳፍዕን ተፍርላ ኢሎም ተንተንቲ ፋብሪካታት ምዕራብ ኣውሮፓ ምስ ውፅኢት ኣጽዋር ሩስያ ንምምጣን ወጻእታቶም ክውስኽ ይብሉ ፈረንሳይን ጀርመንን ክልቲኦም ኣብ ቀረባ እዋን ንደቂ 18 ዓመታት ግዴታ ወታደራዊ ግልጋሎት ዳግማይ ንምትእታው ምንቅስቓስ ይገብሩ ከም ዘለዉ ድማ እቲ ጸብጻብ የመላኽት ክቡራት ተመልከትና ካብዚ መስዓብ ዜናታት ቢዝነስ ኢና ከናቅርበልኩም ሃፍቱ ገብሩ ከቅርበልናዩ ናብኡ ክስክረኩም يمسكن تسفازجي سلام طعنا هبلي زخوركم تملكتنا نزعلت زي زحرنا يوم زيناتات بيزنس حيزة قريبة لخون مكتتالكم عديمة لعلي سسا شح استفلاليو عينتات فلسة داليون مشتا بمغرب زحشة كتبا وعامي فتر كمزلو أبز عوديس توافر منسي نباري كتما سامرة قليزوم سراحتي مفلاس فلسي أواز أي عود سراحي كبر دما أتم منسي يرد تسفاي تادسة مست منسي سانحيت غير الله منسي عفور كفلي عب كتما سامرة نوارين تخون بوسن مبقس كابيتال عب مفلاس فلس توافيرو زحاشا قطوع عقمكم زفتر يقلص دحر مرة آونا يورد عيروب بناي بترنر سرح تقصير يسرح نير سرح السلسلة اللي يركعن لسدة أمريحية أنا زخد كله اختشحت شعنتي أفت سدة زرخو كله بلين كسير إتماليسة لعدي مستملصو أو زي مستملصو إسراب سمانيا أو زي سرح جميرة بناي فارماس سرح وتناي إنسا فارماس مالتي بناي مزاجات حاجز بناي كلهم حاجز تقف تواهبنت البوتازي تواهبه عاوزنا شي قنت أياك سرح جميرة مالتي بسمانيا سرح جميرة تعدي إلى ملصوت نشتي سيفز جوار كوا أرشي بتسيفز جوار كوا أرشي سرح جميرة زي أو تناي شي قنت أيا سرحتي أو يا وزارة قلت عمتي غير اللخ بحر شامر مرس تمرس أمرس عالي فلس تخل كمز تكمز جلس منسي عفور أساس سان شمونتن شح استفال على عينتات فلس كمز دالو يرد قرن تفليس نورخو العسى شمونتن شحي تلمنا يا 9 شحي نيرو جنس شمونتن شح فلسنا لنا عليته وزلنا فلس زرعي مانجو أفوكادو أرانشي زناي تفطرون لنا حزن مثالي كتما صباق ناي كتما صباق زطلو لزكا زخو ناي كتما صباق عليتون لنا بابايا لنا مرص عليت حسول ترغاغص بحرشا عدك تغيرلو احنا سنا بعن النوم صيخوني بحرشات مرص عليت وهايلو عدك تغيرلو المصيب محبر سوس طلو فلس مدلاو صتاو سراحي زبلت منسي نحاده فلس تخليك ساع 350 بركم شيء تزارب تام محبر سول طلو افت ورداسي تايتا يلطلت محبر سويلخا مجمريا سلك تكبرنيك حزوانا مانغو تمريت خاص مانغو بسروك ترفني لخا ايتحسونخ كم عينت فلس تغلطات كاب 3 ورحيك ساع حدا عامه المشطه كم زغرب بمغلاص لعلي 15 سراحتنياتات بغزياون قوامن عدل سراح كم زفتر دما يحبر فيكسد معلتلو ينوعلو حز مانغو تغينو حدا عامتي تخكلنا فطان تغينو اسكا حدا عامت داقيل خات تخليخ لمن 5 ورحي بصح عمت الوصدلني 5 ورح الوصل اوشت 3 4 ورح الوصح كم عينته مالتي عاوز زلونا قوام سرحتني 5 قوام سرحتني قلت ورديانا 3 مايلست يعني وحز غزياونا قوامي لعل 15 معلتاو لونا 500 يوم لوعلتهم دق تبعتي حز سوتايو حمد مؤكل مقعت مدام موصا حمدنا دخعي محواس من متطان السل سرح دق تبعتي كاب 6 تملسه منسي عفور كاوياو صقاتاتنا بمفتاش نمرو حكنو علو يقبا يبل حزي بتلي زي حقاو سدت زبحال ابناي سعوديه حزي انا من السعوديه اي خير ببعد سلازي خلق يمر ببعد سلازي وحات يمر او سدت زخيد بزي حقاو دارقال تغير يله حزي او زلغن منسيتا اي المكر انا تازلا صقاتات ابنا تግራይ ዘላ صقاتات زلت ጓንፎውን لا صرخه عاد خت السرح يمرص
ዕድል ስራሕ ዝተፈጠረልን እውን ዝተዋፈራሉ ዓውደ ስራሕ ተመክሮ ክረኽባ ከም ዘኽኣለን ብምግላጽ ንቐጻሊ ናይ ባዕልን ተመሳሳሊ ስራሕ ክፈጥራ ከም ዝደልያ ይዛረባ ዋላ ካብዚ ስራሕ እዚ ወፂኻ ባዕልኻ ክትጥቀም ተለኻ ባዕልኻ ክትፍልስ ኢኻ ባዕልኻ ክትዳቐል ኢኻ ባዕልኻ ኩሉ ነገር ተፍልስ ትኽእል ኢኻ ንገዛኻ ለታዕሽምከን ሞያስ እኒአዎ እዩ ሞያ ኩሉ ነገር ተማሂረ እየ ሎሚ ደየ እውዚ ከልምዒ ምንአ ይሰርሕ እየ ቅፅልኮ ገዛ ክራይ ከፍል ኣለኹ ደቀ የምህር ኣለኹ ኣብ ከተማ ሳምረ ኣተሓባር ዳኣንቲ ግልጋሎት ሓደ ማእኸል ኣይተኪሮስ ጸጋይ ነቲ ከባቢ ዝምችኡ እኹል ቀረብ ዕዳጋ ተኮር ፈልስታት ንክህሉ ሞያዊ ክትትል ይግበር ከም ዘሎ ይረዱ እዚ ማንጎ ብጣዕሚ ጠለብ ኣለዎ እዩ ኤንጂኦታት እውን ዕዳጋ ምትሰርሕ ምልካቶሪክ ለላ ዕዳጋ ምትሰርሕ ዝክንገብር ንቐጻሪ ክገብረሉ ስለዝኾና ማንጎ ገዚኦም ዲገበራት ምክፋል ነው ፓፓያ ከዚ ኣብ ከባቢና ብስ ኣግሮ ኮሌጅ ዝኸድ ማለት እዩ ሎሚን ለባዕሉ ይኸድ እዩ ስለዚ ዘይ ናይ ፍሩቴን ናይ ተኻሊ ድማ በተለይ ዘም ናይ ኣካቻ ስፔሲስ ዝበሃል ተኽልታት ነው ናይ ተፈጥሮ እሳቶም እውን ኣብቲ ከባቢና ስለዝኸዱ ምስኣቶም እውን ኣተሓሕዝና ያው ምስኡ ምክር ምርዳእ ላገርና መስለና ማለት እዩ ኣብ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ 7800 ነጋዶ ንግዲ ፍቃዶም ከም ዝሕደሱ ዘፈር መንግስታዊ ኣገልግሎት እቲ ክፍለ ከተማ ገሊጾም ምክትል ዘፈር መንግስታዊ ኣገልግሎት እቲ ክፍለ ከተማ ኣይተ ብርሃነ ዜናዊ ኣብ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ ክሳብ ታሕሳስ 30 2018 ዓመተ ምህረት 10559 ማሕበረሰብ ንግዲ ፍቃዶም ንምሕዳስ መደብ ዝተተሓዘ እንትኸውን ዛጌድ 7843 ነጋዶ ንግዲ ፍቃዶም ከም ዝሕደሱ ሓቢሮም ድሕሪ ስምምዕ ውዕሊ ሰላም ፕሪቶሪያ ናብ ምዕሩይ ስርዓት ንግዱ ንክምለስን ዘይሕጋዊ ንግዲ ጠጠው ክብልን ስራሕቲ ከም ዝተወገኑ እውን ኣይተ ብርሃኑ ዜናዊ ገሊጾም ዛጊድ እውን ኣብ ዘይሕጋዊ ንግዲ ዝተዋፈሩ ኣካላት ካብ መጠንቀቕታ ክሳብ ንግዲ ትካሎም ምዕሻግ ዝበፅሕ ስጉምቲ ከም ዝተወሰደሎም ኣብሪዮም ኣብ ክፍለ ከተማ ሓወልቲ ኣስታት 12950 ንግዲ ፍቃድ ዘለዎም ነጋዶ ከም ዘለውን ኣብዚ 40 ዓመት ድማ ቅጽዓት ሓዊስካ ካብ ጠቕላላ ኣገልግሎት ንግዲ ልዕሊ 1 ሚልዮን ብር ናብ ካዝና መንግስቲ ኣታው ከም ዝተገበረ ሓቢሮም ነጋዳይ ማሕበረሰብ ንግዲ ፍቃድ ዝሕደሰሉ ግዜ ክሳብ 30 ታሕሳስ 2018 ዓመተ ምህረት ምዃኑ ፈሊጡ ንግዲ ፍቃዱ ብእዋኑ ክሕድስ ጸዊዖም ክብል ሓበሬታን ርክብን ከተማ መቐለ ጸብጺቡ زغبركم تملكتنا حزد ما كنتات شرفو تازر سرقان ختكتاتو ليكنجدكم سلام زينات بينس زربلنا مسارتنا هفت قبرو بمسجان نابنا مودات معرف زيننا كنسكركم كبرات تملكتنا زينات سبورت كأصل اليوم حاول كحسايك أربلنا ناو كسكركم تسفاز جيمسكن سلام طنها بلي كما يتقول تخاتلتنا بكتانا باخمنا بخبرات تملكتنا زبل استفال زينات سبورت بحاتير كمون بزرزر حزنا غريبنا لنا سنة مكتال أب أنغولا سندا أب زلو ردرات سجنات أفريقيا تجارو بشكلتنياتا تابت مدرخ يدم قلوم أب ودر ولك كرونومتر دكانيسيو مهدر دستا ميداليا ورك تعويتالا
نربع جزء بسنادنا تاجر أنغولا يكيد أبزلوا تحت 17 عام تودرات سبورت أفريقيا إثيوبيا وكلنا بتودر يستفاق أبزلوا تقدر امتحانتي بشكلتنيا ترانس إثيوبيا مهدر دستا ميديا لورك تعويدا تا بشكلتنيا 14.5 كيلومتر نحات أبزنا وردر والكوكرونومتر يسعيرا بشكلتنيا داناي تسفايد ما حمشاي درجة خوينا ودر زازيما تودر تاجرات رواندان إيرتران ميديا تبررن نحسن تعويتن بدك تبعتيها بزغطة الودر والكرونومتر دما لجس سلومن ميديا لنحاس تعويت له كبجانتا ترانسيتي باسترخب بشكلتنيا جانتا والولا ديس مدهن فابريكا داويت جبر كيروس حمشاي درجة حجازيهم أبو درات بشكلتا إثيوبيا يوكلو كابزلو بشكلتنيا تات بجانتا كرونومتر دكانشيو وركيم بدك تبعتيها دما ميديا لنحاس معواتهم ذكري كاب زعواتات بشكليتا كيوصانا نمصاود درات قديم حمد لا مغبار كم زدلي بشكليتنيا قبر مدهن قبر እግዚአብሔር ገሊጽሎም ተብሽክሌተኛ መስሐየለም ኪሮስ ገብረ ጻንሒት ከም ሰብ ቀርቢ أب هجر كينيا أب استخايد شامبيون بشكليت أفريقيا ستاتف الأخوات هجرات جانتا إثيوبيا قلت ميداليات ورقن حدن حسن كم زمتو الذكرين تورد قدمنا بزقباينا تدالينا نيرنا قندما كاب مبقاس كعزنا جميرو كساب تورد كم تستصبنا يسلا زي نبرة حسب لبنا كم فتسمي كالنا نكبل بشكليتنيا قبر مدين قبر الزابير قاليتهم توهاي لزنوارنا مجماريا كندزي سوينا توهاينا نيرنا بتزو مسرتسو بتاعم تزاجاجنا نيرنا نخلو سبورتانياتاتون وقال دستانيا نيرون كخيرنا مالتي كاو ግን ኣብቲ ቁርጽ ያብትና ሓደ ክልተ መዓልቲ ምስተረፈ ግን እከለ ኢኹም ተኸዱ ብማል ኣው ተጫዋቱን ብዙሕ ማህሰይቲ ዝጎደፍልና እዮም ኣብቲ ኸየ ኸይና ሃለና ከዓ እቲ ሓሲዩና የዝነበርና ከዓ ምስ ተጫዋት ክጎድለካና ሃለ ናይ ዋዕሉ ጎደለ ነገር ኣሎ መቃ ልትንከል ቢያንስ እከለታት ትል ነርኮ ከምዚ ንገብር ነርና አይና ልዩል ዝመጻልካ በቃ ማለት كتتحققنا هلها زولو صيتي خاتم سو قنسكا سو وحدنا هلي ግን بتعامي بقى مورال خاص للعل زي كون نتحت زوردنا أو بتعامي عبي ችግር ነርና مستن سرخبنا هجران جانتات لنا فلاين حصرتن بزح زباله بشكليته جاغور مدهن اتم بزح غزي محنقو زخوننا نغرات تفتحهم كابت سرخبه وصيتن لعلي ممصاكم زكا الحبير لهم وركاو سايكل كابو زك ነገር عبي كفتت لنا وستته محيشس እትውጽኢት ናይ ጋንታ ናይ ግሩፕ ዘርስ ዘይመጽ ነገርስ የለ በጣም ቀሊል ማለት ተተሰሪሕልስ ቀሊል አዘዝ ወለዚ ለሎ ስፖርተኛስ አቃናጅ ኻዚ ከምዚ ተዋሂሉ አሰልጣኒ ሐላፍነት ይዩ አሰልጣን ብዙ ጎረ ነገር ሐላፍነት ምስተሃበ ዘይመጽ ውጽኢትስ የለን ካፍት ዝመጽ ዘለ ካፍት ናይ ናደቀንስቲ ኦር ከተወርቂ በና ሐስመጽ ይዘለና እሱ ነው ሕዲ ካው ብላዕሊ ከመጽ ዝግቦ እና እዚ ተተሰሪሕልስ كالي وصيتي يز باي مالتي أب قدم مدلاو زلو دبر خرخ بموغادن كب حلفا شامبيوناتات تمرت بموسادن نتي بقربا زمعد زلو ترواندا بحزيتنا كندالو لنا كبلون قاليت لهم حجون علنا يو زقرا ترواندا لنا اي اون بغني بحزي كحسو للو مالتي او سومن خلت سومن ورا حمشه معلت قال مسترفو خمزي تبهال بقى عاوي انت ነገር አለው حجي عاوي ውድድር ይትሮዋንዳ አፍጣጽ አሉን ከመጽ ተቆይኑሱ በቃ ካብ ሕዚ ይክጅመር ዘሎ ተዝግጅት ፌደሬሽን ኢትዮጵያ ሓላፍነት ነሰልጣን ይሄው እሱ ብነዋዓሉ አሰልጣን ካዕና ወዓላ ሓላፍነት ወሲዱ ፌደሬሽን ነሰልጣኒ ይሓቶ አሰልጣን ካዕና ተጫዋቲ በብደረጃ ኣለውና አውዚ ተተሰሪሕልስ ዘይመጽ ውጽኢትስ ነገር የለን ናብ ዓበይቲ ጋንታት ኩዕሶ እግሪ ንምዕባይን ክልለንን ሃገረንን ወኪለን ኣብ ዝሓሸ ደረጃ ንምብጻሕ ጠንኪረን ይሰርሓ ከም ዘለዋ ፕሮጀክት ደቂ ኣንስትዮ ኣቢሲንያ ከተማ ዓዲግራት ገሊፀን ኣለዋ ብርሃነ በየነ ተወሳኺ ኣለዎ ሽም ትግራይ ንምጽዋዕ እዩ ክልል ሕዙ ክላ ኦሎምፒክ ዝጨዋታ ቆልዑ ኣፍሪና ሽም ትግራይ ከጸውዕ ዝደሊ
ኣብዚ ሓለፈ ወርሒ ጥቅምቲ ዝተኻየደ ውድድር ሰገናት ኢትዮጵያ ንጋንታ ሰገናት ኩዕሶ እግሪ ደቂ ኣንስትዮ ትግራይ 5 ተጻወቲ ዘምረፀት ፕሮጀክት ኩዕሶ እግሪ ደቂ ኣንስትዮ ኣቢሲንያ ከተማ ዓዲግራት ዝረኸቦ ድምድብ ብምጥቃም ዓቕምና ምዕባይ ከም ዝርከባ ይገልጻ። ብዝህና ተኣሰልጣኝነት ኣማካይን ብምግባር ማለት ጽቡቕና ንሰርሕ ዘለና ብጣዕሚ ጽቡቕ ትሬኒንግና ሰርሕ ትሬኒንግ ካብ 8 መዓልቲ ኢና ንሰርሕ ኣሰልጣንና ብኣጋው ዝህና ትሬኒንጋት ብኣጋው ንወስድ ለና ሓሪፍ እዩ እኒአ ብተወሳኺ እተን ሰልጠንቲ ናብ ዓበይቲ ጋንታታት ብምእታው ዝሐሸ ብርኪ ንምብጻሕን ዓርሰንን ስም ትግራይ ንምጽዋዕ ራእይ ከም ዘለዎን ይዛረባ። ኣብ ፕሪምየር ሊግ ይኹን ኣብ ካልኦት በቃ ልክዕ ካብ ፕሪምየር ሊግ ሓሊፉን ልክዕ ከም ሮዛ በራ ዝኣመሰሉ ዝወፅኦ እኩም ደረጃ ንክንወፅዕ እዩ ተስፋና ንፅዕርካ ኣለና ማለት እዩ። ናብ ዛዕበይ ደረጃ በፂሕን ትግራይ ክውክል እየ ዝደሊ ሽም ትግራይ ከፀዊዕ ዝደሊ መጀመርያ ሽም ዓድና ንምፅዋዕ ሽም ትግራይ ንምፅዋዕ ቀጻል ها ኣብ ፕሪምየር ሊግን ኣብ ካልእ ዓድታት ናይ ደገ ዓድታት ንምርኣይ ኢና ፕሮጀክት ኩዕሶ እግሪ ደቂ ኣንስትዮ ኣቢሲንያ ቅድሚ 2 ዓመት ከም ዝተመስረተ ዝገለጸ ኣሰልጣኒታ ፕሮጀክት አንድነት ጸጋይ ዝሐሸ ክእለት ዘለዎን ተጻዋቲ ኣብ ምብቃዕ ይስራሓሉ ይብል። ምንም ዓይነት ታለንት ኣይነበረን ዓመት ሙሉ ክልተ ዓመት ሙሉ ግን ደፊዐን ናተን ጻዕሪ ናተይ ጻዕሪ ተሓዊስዎ ናብዚ ደረጃ ዝበጽሐን ብዘመናዊ ዝተለበሰ ስጋብ ናይ ትግራይ ክልል ሕዙ ክላ ኦሎምፒክ ዝጨዋታ ቆልዑ ኣፍሪና አሁን የዋ ማለት እዩ። ኣሰልጣኒ አንድነት ኣብ ቀጻሊ ዓመት ትግራይ ዝውክላን ብደረጃ ሃገር ዝነሓንሓን ተጻዋቲ ንክህልዋ ጠመተ ገይሮም ኣብ ምንቅስቃስ ከም ዝርከቡ ይዛረብ። ኣብ ደቂ ኣንስትዮ ተገደደ ናብቲ ዓብዪ ቲም ናብ ፕሪምየር ሊግ ንዓመታ ኣብዚ ሕዚ ጠንኪረን ሰሪዐን ካብ ወዳሎ ዓብዪ ጋንታ ኣብኡ ተሳቲፈን ካብኡ ሕላፍ ንዓደን ወኪለን ኣብ ፕሪምየር ሊግ ከም ዝሳተፋ እቅድ ሒዘ ዘሎ ንሰዓት ዝሓዝናዮም ዜናታት ስፖርት ዛዚምና ንምክትጻልኩም መስጊና ብሩክ ዜናታት ስፖርት ዘርበልና መሰረትና ሀበን ካሕሳይ አመስጊና ክብራት የተመልከተ ቴሌቪዥን ትግራይ ነሰዓት ዝሓርናዮም ዜናታቱን ኣብ ዜና ክንክንበት ኣነስፋ ዝጋዓስበይ ብመለምልት ቋንቋ ለምጻይ ሓጎስ ምስ መላእ ሰሞያ ስቱዲዮ ቴሌቪዥን ትግራይ ምሳኹም ፀኒሕና ምሳና ንዝነበረኩም ጻንሒ ተመስጊነ ብሩክ ግዜ